هاي هسه انا اخير شيء انا سديته، بس لانه جاي اكل لفات. فلافل. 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 الله. قلت والله على بال دزيت لك. زين بين. دقيقة دقيقه. شنو؟ قلت والله على بال قالت لابويا. جنب بيتك خوف الله على بال، منين احنا قلنا له لفات لفات. بنيتي جوعانه. حبيبي هذا قلت حاضنك، انا اقول لك وذا. هاي غراب البين، هاي شايفين غراب البين، هاي غراب البين حصره ما نضرط، وهي كل شيء تسوي ما نقدر نحكي. اسمع شو يقول لي؟ بس احنا تشتل علينا، ما تخلي لابويا، ما تقول له كذا انهزمت وحل القاعة ما ادري ايش سوى. نبدا اروح للملهى. اي اصور شنو العباس ابو فاضل ودي له ابو علي المرة معي. ابويا احنا عندنا رجوله بس اخوي العزيز. والعباس لو ما اقول لابو علي تاكلين على الشربايه يا شيماء واني اشرب يمك سفن كل شيء مداد. ايوه حبيبي هذا كان لسه حاضر جوعانة. وقت البطون تم العيون تحب من شيماء ما تحب كل احد على ابو فاضل، شيماء تحب. انا ما احب بابا، تبي تحب انت، الله يخليك تعال طلعني. قلب مو بشر انت بتحس. بعد بعد ما شو تسوي. شوف الكرفان اللي يموت، منين اكو اجيب لوجك ترى مش. لبنى لبنى بعد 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 اسمع العباس عندك تباع.